السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم في حلقة جديدة مع الشيف هند. اليوم غادي نسافر بكم لايطاليا وغادي نوجدوا واحد le plat ديال les pâtes ب la tomate cerise والثومه وال basilic. غادي ندوزو باش نشوفوا المقادير اللي غنوجدوا بهم الوصفة ديالنا ديال اليوم. مطيشه صفراء، عندنا مطيشه حمراء، الحبق، الثومه، المعدنوس، وعندنا زيت المائدة ديالنا. بعد ما درت les pâtes ديالي كيتسلقوا، دابا غادي ندوزو نشوفوا طريقه التحضير ديال الصلصه اللي غترافق لينا هاد les pâtes. وغنديروا الزيت ديالنا، وكما جرات العادة كنبداو بالتويمه هي الاولى. غادي نتسناو شوية على الثومه ديالنا غير نحمرها ونعاود نرجع معكم. بعد ما تحمرات الثومه ديالي، دابا غادي نزيد les deux tomates. غادي نتسنى عليها غير واحد شوية، même pas 2 minutes، غير ترخى شي شوية، ما تبقاش بحال هكذا قاصحة. ديك الساعة عاد غادي نزيد ال basilic. ها هي la sauce اللي كنت كنقلب عليها. دابا وصلت للمرحلة باش غادي نزيد الحبق وغادي نزيد بزيره مليحة. كيف كتشوفوا الطبق ديالنا ها هو وجد، غادي نطفي عليه. ال challenge ديالنا اليوم كان هو غادي نوجدوا واحد الطبق ايطالي ل5 او 6 ديال الاشخاص باقل من 50 درهم. وكما العادة كنعطيكم موعد جديد مع حلقة جديدة ووجهه جديدة.